من بعد ما كنت مريضه والحاله ديالي علم بها غير الله، من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكان عندي واحد الالم حاده في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض فديري هاد المشروب وتفكريني. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه والكحه، ضيق في التنفس، ما عليك غير بهاد الوصفه. وصفة غزالة وكتقوي حتى المناعة. غير جربوها وما تنساوش هاد الفيديو خصو يوصل لأكبر عدد من اللايكات، وباش يوصل لأكبر عدد من الناس لينا الأجر كاملين إن شاء الله، والله يشافي الجميع. تبعوا معايا الفيديو حتى الأخير باش تشوفوا طريقة الاستعمال وطريقة التحضير. كيف ما قلت لكم فهاد الوصفة زوينة بزاف لجميع الآلام اللي كيكونوا عندنا في هاد الفترة هادي. اللي قلت لكم اي اعراض كيكونوا عندكم فبهاد الوصفه غادي تخلصوا من جميع المشاكل اللي كيكونوا، وكتقوي المناعه ما نقولش لكم عليها. بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا اول حاجه هنايا غادي ناخذ واحد الكاسرونه كيف ما كتشوفوا، وغادي ناخذ هنايا واحد الفص من الثوم، غادي نقطعو القطع عشوائيه بحال هذا الشكل. وغادي ناخذ ايضا المعدنوس اولا البقدونس. المعدنوس كيف ما كنقولوا له هكا في المغرب، اولا البقدونس اللي عارف الاسماء ديالو الاخرى يمكن له يخليها لنا هكا في التعاليق. كيف ما كتشوفوا كنكونوا مقطعينه محيدين له هاد الجوانب، وايضا منقيينه مزيان وغاسلينه ومنشفينه على هاد الشكل. غادي نديرو منه واحد الكميه كيف ما كتشوفوا. ناخذ واحد الكميه من الماء، تقريبا كأس من الماء، وغادي نديرو فوق نار تكون متوسطه ماشي مهيله، وايضا ما تكونش مجهده، متوسطه حتى يغلاو لينا هاد المكونات جيدا. بطبيعه الحال غادي نكونوا مغطين عليهم، يعني ماشي غادي نستعملوهم هكا والبخار ديالهم غادي يكون كيمشي في الهواء، اولا الزيوت الطياره اولا الفوائد اللي كاينين في هاد المكونين هادو يمشيو لينا في البخار. فضروري ملي نديروه كيف ما قلت لكم فوق نار متوسطه اولا مهيله كنغطيو عليه وكنخليوه حتى يبدا يغلى لينا، وعاد كنطفيو عليه. ندوزو غادي نكمل معكم الوصفه اللي غادي نحتاجو فيها الليمون اولا الحامض. الليمون اولا الحامض الناس كيقولوا ان اسم ديالو هو الليمون، ولكن حنايا في المغرب كنقولوا له الحامض، ما كنقولولوش الليمون. وفي بعض المناطق عندنا هنا في المغرب كيقولوا له الليمون. وبالنسبه للليمون عندنا اللي كنقولوا له حنايا هذا هو البرتقال، فحنايا كنقولوا له الليمون. كل جهة أو كل منطقة أو كل دولة ولها أسماء مختلفة. داكشي علاش كنحاولوا أننا نتعرفوا على المكون غير من الشكل ديالو إلا كانت أسماء هكا مختلفة. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا كيف قلت لكم كنستعملوا ليمون اولا الحامض. هنا عندي هاد الحامض الاخضر وعندي الحامض الاصفر. هنايا بالنسبه لكم تقدروا تستعملوا اي حامض متوفر عندكم، واذا كان هذا الاخضر كان احسن، اذا كان الاصفر فبطبيعه الحال ماشي مشكل. بالنسبه للحامض الاخضر فيه واحد الماده مجهده اكثر من هذا الليمون الاصفر هذا. غادي ناخذ الحامض ديالنا ونحيدوا له هاد العظيمات بهذا الشكل، وغادي ناخذوا له غادي ناخذوا هاد القلب هذا
هانتوما كما كتلاحظوا كنحصلوا على هاد الكميه هادي. دوز وغادي نوضع الخليط ديالي على هاد الشكل هذا. فكيكون الخليط ديالنا دافئ باش ما كيمشيوش لينا هاد الفوائد ديال هاد الليمون اولا الحامض. كتمشيو للمكان ديالكم اولا البلايصه ديالكم اللي كتنعسوا فيها اولا الفراش ديالكم ديال النوم، كتمشيو مباشره وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبه لهذا المحلول كيفيه الاستعمال ديالو فهي جد سهله وبسيطه كما كنقول لكم دائما، حيث المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعيه، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفتره هذه. ما نقولش لكم النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق، وهذا الشيء راه عادي. حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطيين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعه الوصفه فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجه مضاعفه. هنا بالنسبه للوصفه ديالي كما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعه الحال وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معكم وغادي تبقاو مغطيين. فما تنوضوش، حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل بطبيعه الحال. هذه الوصفه كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجه وما كتخدمش معنا. يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجه. المهم ديك الساعه نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي هذه هي الوصفه، هي جد سهله وبسيطه وكتعطينا نتائج رائعه كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي لايك باش هكا تعمل فائده على الجميع.